لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. ما شاء الله. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.